اللهم صل على النبي. مش هنفطر يا سمبو؟ قوم يا ست هاتلنا الفطار. تعالي نكمل هيك. يلا حاضر يا ماما. ايه يا احمد عامل ايه يا احمد؟ يلا يا محمد انزل. لا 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 في شكل هنا على السفره بره. ليه يا صندل مش عارف؟ انا طلعت لي بره وروحي. يلا اولاد مع ماما. يا صندل عايز اكل معاك. اصبري النبي يا حاجه بس اصبري. تاكلي معانا ولا معاهم مش تفرق يعني الاكل، المهم انك تاكلي وخلاص. اكل لوحدي يا صندل؟ ايوه كل لوحدي. عايز افطر معاك يا صندل. لا مش هينفع تفطري معايا. انا تعودت على طبع ان انا واولادي بس بنفطروا مع بعض. انما اخويا رزاني بيكي جابك عندي عشان يقول لي انا مسافر. يا فرحتي بالسفر، هو هيديني فلوس في السفر ده؟ انا امك يا سمر. يا ست ما قلتش حاجه. ام انت مش هتاكلي، المهم انت تاكلي وتسكتي. الله يسامحك يا سمر. هيسامحنا كلنا ان شاء الله. فينك يا احمد؟ ربنا يجيبولك بالسلامه الحنين بتاعك. يلا يا سمر انا هجيب لك اكل. فينك يا احمد؟ فينك تشوف الظل اللي امك فيه؟ وحشتني يا ابني. اتفضلي. سندوتش ايه ده يا صندوق؟ زي اللي احنا بناكلوه. مخلل يا صندوق؟ ماله المخلل؟ ده حادق عليا. حادق عليكي؟ وانا باكل كفته بره انا واولادي؟ انا عايزه فلافليه. خلصت، العيال اكلوها. يا رب نخلص بقى من الموال ده. يلا يا اولاد. بابا كنت خليت تيتا تيجي تاكل معايا. تيتا؟ اه تيتا. انت حنين يعني ولا ايه؟ اللي حنين ما كنت خليتها تيجي تاكل معايا. ما هي بتاكل تيتا، ما انا وديت لها اكلها لحد عندها. طب ما تيجي نروح ناكله برضه عندها. ايه اللي ناكله؟ ما كلها حبيبي، كلها حبيبي. بطل الموضوع. تيتا يعني لما انا اكبر تعمل معاك كده؟ ولا تعمل معايا ولا نعمل معاك، كل وانت ساكت. كل يا محمد. يلا كل. كل يا حبيبي. شاكل. مش تاكل؟ مش فاكر. كل يا ابني. كل يا بابا. مش عايز تاكل؟ انتوا حرين. مش عارفه انا. كل يا ابني من ناكله. رايح دماغك. قال تيتا حنين انت يا اخوي. ما تخليش بابا يزعل منك انت وهو. كل. قوم شوف اللي الدرس بيرن اهو. حبيبي عماد عامل ايه؟ السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ ازيك يا احمد؟ الحمد لله. عاملين ايه؟ الحمد لله على السلامة. الله يخليك. الله، امك قاعدة لوحدها دي ولا ايه؟ انتوا بتاكلوا هنا وسايبين امي جوا. وديت لها اكلها انا. تعالى يا محمد. امي حبيبتي. حبيبي. عاملة ايه؟ ايه ده؟ الحمد لله. سندوتش. سندوتش ايه ده؟ ها؟ افتح كده وشوف بقى حطيت لها ايه. معلش يا سيدي. معلش يا حبيبي. مخلل. ولما قلت له خلي تيتا تيجي تقعد معانا ما رضاش وقعد يزعقني. يا عم تومبو. يا عم تومبو. ايه يا احمد؟ في ايه يا احمد؟ تعالى انا هنا. عم اسامه. في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ ده ايه ده؟ ماله ده؟ ماله؟ اه ايه ده ماله؟ يا اكتر امك عايزه مخلل؟ ما تاكل ايه؟ ها؟ اجيب لك باب وكفته ولا ايه؟ ده باب وكفته؟ على قد اللي في جيبي يا اخويا والله. حضرتك انت بتسيب لي الكنز يعني ان انا نقدر نصرف عليه؟ يا عم خلي عندك دم. يا عم خلي عندك دم. ده امك. ده امك يا اخي. امك ما تتعوضش. خلي بالك. ما تقرفنيش والنبي. سددت نفسي. يا حبيبي افهم. ما تخليش دماغك تخينه كده. ده امك. ولا تخينه ولا رفيعه. انت جبت لي حاجه ما انا عندي. خدها ومشي وراح دماغك مني. انت بدع ليه كده يا عم؟ انت بارد ليه يا عم؟ هو ده اللي عندي. ها؟
خلي بالك مراتك وعيالك يتعوضوا. امك ما تتعوضش. ماشي يا عم الشيخ. الله، انت نسيت امك يا عم اللي ربيتها يا عم بعد ابوك. خلاص يا احمد بقى. ينفع كده ام محمد؟ ترضي على امك؟ هو ده اللي عندي. ترضي على امك؟ يا حنين، هو ده اللي عندي. بكره تتبرر عيالك يعملوا معاك كده انت كمان. يعملوا ولا ما يعملوش ما تشوفش دماغك. طب خليه هو بني ادم واحد. احمد. ما تخليهاش تطلع منك انت كده ام محمد انت كمان. يا احمد خلاص. طلعت انتوا الاثنين زي بعض. ايوه ايوه انا ومراتي زي بعض. ما تشغلش دماغك انت بس. شفت العيال صغيرين وحلوين ازاي؟ طالعين لك يا حنين. طالعين لك يا حنين. مش انت الحنين؟ هو الحنين ده وحش ولا ايه يا عم سم؟ لا ده حلو، ده ما حلو. قوم هات لي طفايه اهو. انت عارف انا الجلد الاسود بتاعك ده يا عم والله. خلاص يا امك. يا احمد. يا اخي ثم امك ثم امك ثم امك ثم ابوه. الجنة تحت رجل امك يا اخي. ماشي اعمل فلان. حرام عليك. خلاص يا فيلسوف بقى خلاص. دي غطيت اللي انا سبتها عندك. اي والله ينور عليك. كنت خدتها معاك وانت مسافر. والله يا عم انا بقيت بقى في عيش. ما انت بالك تاني. انت ما بتعرفش تحافظ على امانة خلي بالك. ماشي ماشي اعمل محافظ. قوم يا ام. قوم حكت عليا يا ام قوم. يا اخيرا قلتها يا اخي. بس بقى يا عم خلاص بقى ما تصدعناش. انت من النهارده ولا قوي ولا نعرفها. انت من سكه وانا من سكه. الله يسعدك الحال. يلا الحاج. سمكه دي انتوا ده. حكت عليا يا امي. ما تعيطوش هو ما اتشهدش اصلا. ما تسيبنيش تاني يا ابني. تقول عليا ايه بقى في زباله. ما تسيبنيش تاني.